هاي بنات، حلقة جديدة من مكياج بنات. بس قبل لا نبلش تأكدوا انكم تسوون اشتراك بقناة ميبلين نيويورك ميدل ايست. اما الحين لازم اقول لكم مبارك عليكم الشهر، ولازم تشوفون من ضيفتي اليوم هبة. هاي. طبعا لازم تعرفون ليش احنا جايبينها اليوم. اول مرة نسوي شيء كذي، راح ننقي عبايات منها. ولا تدرين شلون؟ انتي قولي الفكرة. اوكي، شيء مبارك عليكم الشهر وكل عام وانتم بخير ونعاد عليكم بالصحة والعافية. انا مبسوطة اني معاكم وحامل حاجة اول مرة اعملها، اني حطقم عباياتي على اللوك اللي احنا دائما نسويه في رمضان، سواء فطور او سحور. بالضبط. فتدرون انا طبعا شنو راح انقي؟ اي شيء يبي له ميك اب اوفر، فراح انقي السحور. سباركلي كذا شيء. اي لازم. وصراحه بقول لكم شيء، غشيت وشفت كم عبايه عجيبين. فهي راح تسوي لوك الفطور وانا راح اسوي لوك السحور. راح نختار معاكم الحين كم عبايه. وقبل لا نبلش بالحلقه، تدرين انه في هدايا وفي اسئله. ينفع ناخذ واحدة منهم؟ اي عادي. اوكي عادي. تسمحون اعطيها هديه؟ تسمحون؟ اكيد ممكن عشان ياخذ من احنا عشان العبايات. هبه ما يخالف. وسؤال حلقه اليوم هو شنو المنتج اللي انا ما راح استغني عنه بلوكي، وشنو المنتج اللي هبه ما راح تستغني عنه بلوك الفطور. والحين صار وقت اختيار العبايات. اول شيء خليني اقول شيء، احس ان بعضهم صدق يلوقون اطلع فيهم طلعات، يعني مشاوير برمضان، بعضهم صدق متكلفين، احس يصلحون حتى حق عيد. يعني هذه عجيبه. زي ما انت قلتي انه كل مكان ممكن كيف تلبس العبايه، فالاهم من العبايه كيف تختار اللوك الميك اب معاها، وكيف انه كل اللوك يكون كامل. الميك اب مع اللبس مع الشنطه كل شيء. صدق انا احس هذا الشيء حيل حيل مهم برمضان. احس الميك اب جزء من اللبس، يعني ما ادري. دائما يعني مو بس في رمضان، في كل شيء، حتى كمان بعد رمضان العيد سو لازم ايه. تغير اللوك. نايس. فحبيت كيف ادخل الثقافه العثمانيه معانا احنا الخليجيين في رمضان. وصدق احس حيل رمضاني يعني. بالضبط، لانه حسيتها مره تناسبنا. مثلا اللي معاكي كانها زي شكل الفوانيس. صدق اي. حتى هذه شوفوا بنات شحالات هذه الدناديش. عجبتني. يعني متابعيني يدرون ان هذه الواني، ما راح البسها لانها ناعمه. تدرين انتي اي واحده راح البس صح؟ انا حسيت هذه. طبعا اي شيء زحمه، اي شيء اوفر، هذا حقي. واكيد الميك اب اللي حتعمليه حيكمل اللوك. حده من صدقك. زين ما يخاف بس البسها. اكيد. فايش رايكم اليوم نغير هبه ونخليها تلبس لون غامق؟ يلا. فاحس هذه اوكي. وهذه فيها قصه ترى حيل حلوه، فيها فكره. اي حبيت. عموما راح تشوفونها علينا بعد شوي لما نطقم مع الميك اب. والحين انتقلنا حق جزء الميك اب عقب ما اخترنا العبايات او الجلابيات. فجلابيات عبايات. المهم شنو راح تستخدمين؟ اول شيء حبدا بمكان العين. أوكي. لانه وانا صايمه هو اللي بيبين انه انا تعبانه، صدق. فاحتاج انه الناس تشوفني بصحه اكثر. فحبدا اللي هو مستحيل استغنى عنه ابدا. سمعتوا؟ اكيد. اللي هو انستنت ايج روايند تحت عيني عشان ينور لي المنطقه. وكمان حستخدم باليت دنود. حلو. عاد صدق انا احس الكونسيلر اهم شيء، يعني اهم منتج ينحط قبل الفطور، لانه يفتح العين وينورها وفعلا يشيل تعب كذي. بيبينك صاحيه وانك انت عادي وما انك ميته على الاكل. بالضبط. فانا الحين راح استخدم اول شيء هذا الشادو 24 كارت نود. راح تشوفون شو راح اسوي فيه. فالفيرست ستيب راح احط هذا اللون بس على الكسرة. طبعا تدرون ليش؟ لأن أحب أغور عيني. وانا حطيت اللون البني الغامق اللي في الباليت عشان يشيل التعب من عيني ويبين انه انا عيني فيها شويه لون. والحين من نفس اللون بس بفرشة غير، بالفرشة اللي موجودة هني بالعلبة، راح أحط شادو تحت عيني. وانا حشيل الخاتم اول شيء لانه مضايقني، وححط الكونسيلر تحت عيني. راح احط هذا اللون الفاتح اضاءة قدام، وبعدها راح احط الايلاينر. الايلاينر انا بالنسبة لي هو السر بميك اب السحور.
صح؟ العائلة العربية حلوة في السحور. صدق يعني شفتوا الاشياء هذول اللي نشوفهم لما الاجانب يحاولون يقلدونا ويسوون لنا ليالي رمضان. فعلا صدق احس برمضان نحتاج الايلاينر. سمعتوا بنات نحتاج الايلاينر بالسحور. فراح احط الحين الاضاءة. والحين احلى شيء اللي هو الايلاينر. للامانة هذا قمت اسافر فيه. عجيب هذا الايلاينر، لازم تجربينه. وترى حلو حق العيون المبطنه لانه واضح ان عينك مبطنه. هذا صدق رسمه والله حيل سريع، لان الحبر اللي فيه يعني ما يصب فيوترك، لا يعني تحسينه مدروس، عرفتي؟ يعني حتى هذه الكسره اللي فيه خل افتحها عجيبه. وسواده وسواده حلو، وعادي تقدرين تمسكينه باي طريقه، يعني ما في طريقه صح ولا غلط، اهم شيء الطريقه اللي تريحك. فيلا كذي راح تقعدي تطالعين. ايوه انا بشوف كيف بدي اركز فيها. زين انا اذا احد طالعني كذي اخربط، عرفتي لما تحلين؟ لا اذا احد ثاني يطل فيكي، بس اذا انا بطول فيكي. اوكي انت غير يعني. أيوة اوكي زين. اوكي لازم تنزلي عينك، ما اعرف. ايش رايك تبلشين تحطين شنو؟ حابة احط الماسكة اللي هي توتال تمبتيشن. شميتي ريحتها؟ حلوة وحبيت ريحتها اللي فيها كأنها كوكونات. بالضبط، هي فيها خلاصة الكوكونات. اوكي شو احب اشيل فيها اشياء طبيعية. الباكجينج حلو يونس. لذيذ ثانك. يلا نحط. صراحة حطيت الايلاينر بس حسيت يبي له قلم كحل، وانا اصلا قاعدة اليوم الصبح ابي اكحل عيوني، فراح استخدم كولوسال كجال اللي هو قلم كحل. والحلو فيه انه صدق سواده واضح. راح اوريك شلون راح يوسع العين. انا بحط البلاشر من ماسر بلاش بس عشان يعطي لوك في الصيف، عارفه كذا حمار. بالضبط. وتدرين اصلا البلاش ترى من الاشياء اللي تعيد الحيويه حق الوجه، لان عاده قبل الفطور تكونين صايمه فتحسين ان وجهك باهت. وبعد راح استخدم هذه الحمرة، شايفه لونها؟ مرة حلو، حيل حلو، رمضاني بحت. اي لا ومو بس حتى رمضاني، حلو حق البنات اللي يكثرون ميك اب على عيونهم. الاحظ في بنات واجد ما يحبون الميك اب على وجههم واجد، تحسه اوفر. فاذا كثرتي ميك اب على عيونك واجد جربي تستخدمين نفس هذه الالوان عجيبه، الحين راح تشوفونها علي. فخلي بلش بالحمرة اول. وانتي شنو راح تسوي؟ انا كذا خلصت، قاعده بستناك. كذابه وناسه. يعني انا لما احط مكياج الفطور احتاج اسرع شيء عشان ابى اروح اكل. بس لا ترى حلو، يعني احس صدق يعني رد الحيويه بوجهك صح. المهم يلا خلي احط حمرتي. بالله قولي لي شلونها لاني مره حبيت درجتها، حاسه تناسب اغلب البشرات. تجنن. اسمه براون شوجر كلر سنسيشنال. التكستشر مالتها والفينش فظيعه. اسمها حلو. براون شوجر. انا ملاحظه كانه مات. بس حيل ترطب، يعني صدق اقدر اسوي كذا. اصلا انت بتبتسمي شكلها عادي، يعني ما يشقق. في بعضهم يتشققون صح. لا هذه عجيبه اصلا. كم لون عندي منها اللاين هذا ولا غلطان. الحين راح احط البرونز ونفس الشيء ما راح اكثر واجد. يلا الحين وقتك تعلمي مني. بالضبط الحين قاعده اطول. ولا تدري شلون؟ سألي امك شنو فطوركم اليوم؟ انا اي شيء المهم ياكل. طبعا انت ضعيفه. انا عندي متطلبات. لا الفطور انا ليه متطلبات في السحور انه يكون شيء لايت، بس الفطور لايت ما اعرف يا شنو لايت برمضان. لا انا تعرفين شنو لايت برمضان؟ الكلمه هذه ما تمشي عندي. لا انا لايت في السحور بس الفطور عادي اكل. وبكذي خلصنا اللوك، كملناه ميك اب ولبس. ايش رايكم؟ حلو اللوك لرمضان ولكل يوم. وكمان بشكرك انت وبشكر ميبلين نيويورك. حبيبتي حياك الله. وبنات لا تنسون سؤال الحلقه اللي هو شنو المنتج اللي ما استغني عنه بلوك السحور
والمنتج اللي ما تستغني عنه هبة بلوك الفطور. اتركوا كومنت تحت الفيديو، وبعد لا تنسون تشتركون بقناة ميبلين نيويورك ميدل ايست. اما الحين خلصنا، ابي اقول لكم بارك عليكم الشهر ورمضان كريم. اشوفكم ان شاء الله بالحلقة الجاية.